قلت هنايا الا شفتوا لي تيليفوني سيرفايس ما كاينينش. لاحظوا، ها هو الا درنا بوان دانتيروغاسيون ما كاينينش لي تيليفوني سيرفايس. شفتوهم؟ دونك ها اس حنا وصلنا تي، دونك غتجي تدخل هنا لي كوموند اوتوماتيكمون ما غاديش يخدموا لك. فهمتوا كيفاش؟ دونك ما غاديش يخدموا لك هنا لي تيليفوني سيرفايس. فوالا هذا بالنسبه لهذا الروتور اللي هو 1441. دونك لا ميم شوز ولا 1841 لا ميم شوز بالنسبه لهذا الجينيريك هذا. دونك الى حاولنا نمشيو لعند هذا الجينيريك هذا لا ميم شوز. دونك فوالا هكا. دونك لاحظوا اذا الى درنا لي كوموند لين انترفيس ودرنا نو ولا انيبل كونفيغور تيرمينال لا ميم شوز درنا بوان دانتيروغاسيون. لاحظوا هنايا في لي تيليفوني سيرفيس ما كاينينش، ها هما ما كاينينش. خصك دير فوالا دونك ما كاينينش. الوغ اوتوماتيكمون ولهذا فاحنا كنختاروا عاده كنختاروا هاد فوالا هاد 1841 1841 اللي هو هذا. اوكي 1841 لان الا مشينا لعنده اوتوماتيكمون كنلقاو لي تيليفوني سيرفايس صافي هما هاد. الوغ سيل فو بلي خذوا كاملينكم باكيت ترسر بحالي. دونك غنمشيو كوموند بكوموند سيل فو بلي وحتى نساليو يعني هاد لو تي بي وبغيتكم تقولوا لي فعلا راكم خدمتوه حتى نتوما. صافي مستعدين الشباب؟ مستعدين الشباب؟ يلا الشباب سي بيان سي بيان. الوغ اعتقد الجميع مستعد. يلا ولونسيو هاد الباكيت ترسر ديالكم سيل فو بلي. وي دونك سي بيان. سي عادل بعدا كيقول لك وي. انا ما كرهتكش عادل انت دير لنا التي بي. واش دار لك سي عادل؟ واش نعطيك انيماتور؟ ما عمرك ما شديتي انيماتور عادل. سناء كذلك تقول وي مادموزيل. زيد شكون اخر؟ استاذ راني حالير من التليفون حيت كنكون اه خدام الزوم مع باكيت تريسر في البيسي ما يخدملكش بلوكا شي الريزو. مرات. سي بيان سي بيان سي بيان. واخا سيدي مرحبا. عذرك مقبول سيدي. يلا عذرك مقبول. يلا هو غير المهم خدموا او ميم طون. يلا نخدموا او ميم طون. انا ما كرهتش شي واحد فيكم هو اللي يدير ولكن ماشي مشكل. دونك انا غادي نعطيكم هذا. الوغ يلا سير نبداو. دونك غادي ناخذوا كيما الحصه الفايته باش نضبطوا هذا. ناخذوا روتور صافي. ناخذوا سويتش هكا سي بيان. ونديروا دابا اليوم غادي ندير غير واحد الاضافه بسيطه اللي هي غادي نحاول ناخذ الاي بي فون. ناخذ جوج نيت كما خدينا ديك المره. ثم غادي نحاول ناخذ هنا بيسي لكل واحد فيهم. ناخذ بيسي لكل واحد فيهم صافي. دونك في لا كونيكتيفيتي اوتوماتيكمون ناخذ غير الاوتوماتيك باش ما نبقاش نتعطل. دونك غادي يعطيهم لي اوتوماتيكمون هكا. وهنايا هادو بصح غادي نخدموهم يعني بطريقه عاديه باش تفهموا كيفاش كنديروا نكونيكتيو هادو بجوج اوتوماتيكمون. الا خدينا اوتوماتيك هذا راه كيعطينا كابل ضربه. ولكن نوري لكم كيفاش كنديروا السكو. دونك كناخذ الفاست ايثرنت هنا. اوكي الفاست ايثرنت وكنجي نلصقو هنايا في البيسي في بلاصه البيسي. دونك فاست ايثرنت بيسي. دونك فاست ايثرنت في هذا وهذا كاين عنده بلاصه البيسي. اوكي نعاود وعيد. ها انتم لاحظوا اذا كناخذوا كابل ضربه. علاش كابل ضربه؟ لان دو زيكيبمون ديفيرون. الوغ هذا كناخذ هنا كناخذ هنا البيسي وكنبرك هنا كناخذ الفاست ايثرنت صافي. دونك غادي نشوفوا هنايا واش فعلا هاد لا كونفيغوراسيون اي بي اللي غنديروا هنايا واش غادي تدوز كذلك لهاد لي بوست ولا لا. الوغ ما علينا. دونك غادي نمشيو دابا لعند هاد لو روتور. اوكي غنبرك على لو روتور. فاش ما يبانش عندكم سيل فو بلاي شي ايكيبمون حاولوا تعلموني سيل فو بلاي ربما ننسى. الوغ سي بيان. دونك غادي نديروا هوست نيم نسميوه مثلا ار ا. اوكي باش يبقى مسمي سي بيان. دونك اعتقد الانترفاس هنايا اوتوماتيكمون الانترفاس سي الفاست 00 هذا سي فاست 00. اوكي الوغ غادي نمشيو لهذاك الفاست 00 فوالا انترفيس فاست 0/0. اوكي الوغ غادي نحاولوا نعطيوه لادريس اي بي. دونك ما درناش شي ريزو هنايا ونقدروا نبدلوه ولا نعتمدوا على نفس الريزو ديال الحصه الفايته. دونك نقدروا مثلا ناخذوا هنايا ريزو اللي هو مثلا 220.110.55. مثلا 64/2027. اوكي /27 فوالا. دونك عقلوا معايا 210.110.55/64. الوغ غادي نعطيوه للروتور لهذا الروتور ار ا. دائما نحاولوا نعطيوه الاولى
donc IP adresse donc 222 عفوا 220.110.55.65 مثلا 255 255 255 224 ok voilà no shutdown c'est bien donc حنا عطينا l'adresse IP ديالو alors غادي نحاولوا وسيروا معايا سيل فو بلي نتمنى تكونوا اون ميم طون راكم خدامين وبغيت تصيفطوا لي كابتور ديكرون تصيفطوهم لي كابتور ديكرون في الواتساب يلا انا ما غاديش نقول لكم ديروا كاميرا اللي عنده كاميرا وبغى يدير كاميرا يتفضل بحال دابا انت السي عادل دير الكاميرا سينو ديروا لي كابتور ديكرون باش نعرف بلي راكم خدامين يلا دونك انا ما غاديش نفرض عليكم ولكن اللي بغيتكم تخدموا سيل فو بلي يلا سيل فو بلي الحمد لله الثقه متبادله ولكن غير من اجل باش انه فعلا تكون يعني الامور هي هذيك الوغ سي بيان دونك بعد ما عطينا لادريس اي بي اوتوماتيكمون غادي نديروا البول دي اتش سي بي دونك غادي نسميوها كما قلنا اي بي مينيسكول ماجيسكول ماشي مشكل اي بي دي اتش سي بي بول مثلا نسميوها او اس جي اي اوكي او اس جي اي ولا الفاوب 1 ولا شي حاجه ولا ما نعرف نسميوها واخا فاوب 2 ولا فاوب 3 ولا شي حاجه سميها فاو اي بي 3 دونك فوالا هذه السميه اللي درنا لها دونك النيتورك هو اللي انا دابا كنت درت لكم 210 200 عفوا شحال كنا درنا 220 واش 220 في الاول درناها ياكم 220 هي هذيك 220 سي بيان دونك 220 فوالا 220.110.55.64 donc le masque 255.255.255.224 donc هذا بالنسبه للنيتورك alors default router automatiquement هو 220 110 55 65 اوكي دونك دي ان سيرفر ما عندناش ولكن بغينا نضيفوه ماشي اشكال اوكي دونك غادي نزيدوا لي زوبسيون ديال يعني ديال الفاو اي بي دونك غادي نديروا دونك اوبشن دونك 150 هاد 150 راه قلنا لي زوبسيون راه قلتها لكم كنكررها لي زوبسيون في الدي اتش سي بي كاين كل رقم كيعني واحد لوبسيون معينه وهنا اوتوماتيكمون لاحظوا دونك الا درنا بوين دانتيروغاسيون دونك هنا عندنا من 0 حتى 254 دونك 150 هذه ديال الفاو اي بي اوكي دونك فوالا دونك فوالا زميلكم ولا شي سؤال هنايا ولا شنو هذا دونك ماشي مشكل انا عرفت باللي ما كان شي طارئ واخا معليش دونك راه حنا كنخدموا التي بي وبديناه من الاول نتمنى تكون يعني تحاولي تمشي معنا لانه زدنا غير لادريس اي بي ومن بعد غتشوفي الشيما اوتوماتيكمون هو هذا حاول تاخذ لا كابتور ديكرون ورانا خدامين دابا في الروتور يلا سي بيان ماشي مشكل انا عرفت باللي لا كونيكسيون اللي تقدر تكون فوالا دونك 150 اي بي دونك عفوا ديال الروتور عطينا 220.110.55.65 دونك هذا هو اللي غادي يعطي لي زوبسيون ديال الفاو اي بي اوكي دونك فوالا حنا سالينا مع هذه دونك صافي سالينا مع نورمالمون مع هاد لا بول دي اتش سي بي الوغ غادي نمشيو نبداو بلا كونفيغوراسيون ديال التليفوني سيرفايس دونك التليفوني فوالا مينيسكول ماجيسكول تليفوني ماشي مشكل تليفوني دونك سيرفايس تيري هكا صافي سيرفايس سيرفايس تليفوني سيرفايس دونك اونطري الوغ اوتوماتيكمون الا ما كانش التليفوني كاينه في السيستم ديكسبلوطاسيون ديال الروتور ما غاديش يعطيني اونطري غادي يقول لي لا ما يمكنش اوكي ولذلك فمن الاول خصنا نتاكدوا واش كاين التليفوني سيرفايس في هذاك الروتور ولا لا دونك غادي نحدد له عدد لي بوست ديال لي زاي بي فون اللي غادي يتواصل بهم دونك كاين شي
ماشي مشكل هنا. دونك عدد لي بوست اوكي. دونك هنا اوتوماتيكمون غادي نقول له الماكس ايفونز، ماكس ايفونز وردوا معايا البال. دونك غندير 3 ولا 4 ولا المهم حنا عندنا جوج ماكس ايفونز. كذلك الماكس دي ان. دونك الماكس دي ان فوالا. دونك هنا كنحدد عدد لي بوست اوتوماتيكمون اللي غادي يوليو يتكونفيغوراو فوالا. ديريكت نمبر لي نيميرو دي ان ديريكت نمبر ايفونز. دونك اوتوماتيكمون غادي نعطيه لا سورس مناش غادي ياخذ لي كونفيغوراسيون ديال هاد التليفوني. دونك اي بي سورس ادريس، اي بي سورس ادريس غادي نقول له اوتوماتيكمون غادي تمشي دائما للروتور ديالنا 220 110 55 65 لان الروتور هو اللي غيعطيه هادو. ثم غنقول له غتلقاها منطلقا من البورت مثلا 2020. اتونسيون قلنا في الحصه الفايته باللي البور نردوا البال راه خصو يكون بين 2000 حتى ل 9000. اتونسيون ردوا البال لهذه. وكاينه في 1999. دونك هنا في هذا المجال هذا خصو يكون البور في هذا المجال، والا دونك ما يمكنش لان ما اقل من هذا العدد دونك هما ديجا سبيسيفيي. دونك مثلا ناخذ 2020 اوكي، ناخذ 2020 اونطري. هنا غادي نقول له دونك اوتو سين. دونك لا كونفيغوراسيون doit être automatique automatiquement اوتو سين. دونك غادي نقول له يكونفيغوري من الاول حتى الخامس ولا الثالث ولا الرابع ولا على حسب. المهم فوق من هذاك العدد اللي عندي انا ديال لي زاي بيفون. دونك وهنا غادي نمشي مباشره دابا نكونفيغوري دونك les iPhone ou bien les téléphones les téléphones IP. Voilà. Donc غادي نقول له الايفون دايركت نمبر الاول، ايفون دايركت نمبر الاول مثلا غادي نقول له فوالا. غادي يعطيه دونك مثلا واحد لو نيميرو معين ايفون دي ان 1 اوكي. غادي نقول له مثلا دونك غتعطيه النمبر، والنمبر نختار انا. كان ممكن ندير اي نيميرو بغيت، ماشي بالضروره هذا الشكل ديال لي نيميرو اللي كندير انا، ولكن انا كنبغي نقربكم يعني لي نيميرو اللي كنعرفوا حنايا. دونك مثلا 06 66 12 10 مثلا 28 مثلا 06 66 12 10 28. دونك هذا النيميرو الاول. دونك فوالا ساليت مع الايفون دي ان الاول. دونك غادي نقول له عاوتاني الايفون دي ان جوج، ايفون دي ان جوج. دونك غادي نقول له غتعطيه النمبر يعني فاش تبغي تكونفيغوري الجوج لان قلنا له لا كونفيغوراسيون غادي يديرها اوتوماتيكمون كما شفنا في هذا اوتو اسين. دونك هنا اوتوماتيكمون غادي نقول له النيميرو الجوج مثلا 06 66 12 10 مثلا 29 اوكي 29. هذاك 28 وهذا 29 اونطري بيناتهم الفرق في الرقم الاخير اوكي. ومازال غنشوفوا دوطخ كونفيغوراسيون دابا حنا غير مع البدايه، والا راه كاين امور اخرى غادي نشوفوها هنايا. الوغ هنا غادي نكون ساليت مع هاد الروتور اوكي. دابا غادي نمشي لعند يعني لعند هاد لو سويتش. باقي هنا السويتش اوتوماتيكمون خصني نضيف له ندير له يعني كونفيغوراسيون ديالو. الوغ غادي لونسي السويتش هكايا. دونك في السويتش اوتوماتيكمون غادي نعطيه لا كونفيغوراسيون التاليه. دونك انيبل فوالا كونفيغور تيرمينال. لاحظوا هنايا في هذا السويتش هذا اوتوماتيكمون لي بور اللي فيه غادي نعاود نردوا لكم هنايا باش نشوفوا. دونك لي بور عندنا 01 02 03 يعني مشتركين في الزيرو كاملين. دونك وهنا 1 2 3 اوكي. دونك باش غادي نديروا واحد الرانج باش ما نبقاش ندخلوا كل بور بوحدو. دونك غادي نديروا الرانج. الوغ غادي نديروا انترفيس الرانج، انترفيس الرانج فاست 0 سلاش 1 2 مثلا قلنا 3 نمشيو حتى ل 3 1 2 3 اونطري. دونك غادي ندخل دابا اللي هم كاملين. ها هي دي تبدل البرومبت هنايا. نتمنى يكون كيبان عندكم لا نمشي نكون نسيت ما افيشيتوش. دونك ها هو البرومبت ولا فيه الرانج لاحظتوا. اذا هنا غادي نقول له دونك سويتش بورت مود غادي نردوا اكسس. وراكم عقلتوا في لي فيلان كنا كنخدموها بزاف هاد لي كوموند فوالا. وغادي نخلي باللي هذاك الفيلان الاول اللي هو البار ديفو. دونك غادي نردو غادي يبقى يدوز الفاوس اوكي. دونك سويتش بورت فوالا سويتش بورت فاوس يعني كنقول له باش يبقى يدوز الصوت فيلان
1 فوالا سويتش بور فاوس فيلان 1 دونك اونطري الفيلان الاول اللي هو الفيلان بار ديفو اوكي اللي مجموعين فيه جميع لي بور فوالا كنكون ساليت دور رايت اوتوماتيكمون هنايا غادي نرجع لو شيما ديالي لاحظوا اذا هنا ها هو اللي بحال هذا لو بور هذا دابا راه كيبدل كيبدل لو مود داكسي ديالو دونك دابا غادي نمشي لعند هاد لي زاي بي فون غادي نحاول نديماريهم والديماراج ديالهم كيكون بانني ندير لهم لو كابل داليمونطاسيون دونك غادي نشوفوا هذا الاي بي فون الاول هذا دونك اوتوماتيكمون اللي هو هذا الوغ غادي نمشي غادي ناخذ هذا الشارجور ديالو ديال لاليمونطاسيون وغادي اونفيشيه هنا في البلاصه ديالو اوتوماتيكمون من بعد غادي يجلس واحد المده وغادي يتكونفيغورا ويشعل اوكي لا ميم شوز بالنسبه لهذا الاي بي فون الثاني هذا اوتوماتيكمون هو هذا دونك غادي نلونسيه كذلك حتى هو ونحاول ندير له لونفيشاج ديال هذا الكابل هذا ديال لاليمونطاسيون في المكان المخصص بالاليمونطاسيون فوالا وغادي يجلس كذلك حتى هو مده معينه ثم غادي يشعل صافي دونك لا ميم شوز غادي نحاول يعني باش نافيشي عندكم لي دو يعني هاد لي دو زاي بي فون باش حيت يتكونفيغوراو نشوفوا باللي فعلا راهم تكونفيغوراو اوكي دونك فوالا ها هما هادو بجوج فوالا دونك غادي يتكونفيغوراو بعد لحظات كيبانوا عندكم بجوج ما كيبانوش حاولوا تعلموني سيل فو بلي دونك انا اعتقد راهم بينتهم تما عندكم سي بيان دونك افيشيت ليكرون كامله الوغ لاحظوا اذا هنا غادي نشوفوا فوالا بعد لحظات غادي ياخذوا لا كونفيغوراسيون واللي سبق فيهم غادي ياخذ النيميرو الاول اللي هو 06 66 12 10 28 وجوج 29 اوكي شكرا دونك سي بيان الوغ سي بيان ها هو لاحظوا هذا سبق دونك اوتوماتيكمون ها هو خدا 06 66 12 10 28 وهذا خدا 06 66 12 10 29 دونك ها هما تكونفيغورا الوغ دابا غادي نحاول ندير واحد نصوني من هذا لهذا اوكي قبل ما نمشي لي بيسي نشوف واش خداو لي كونفيغوراسيون ولكن باش تسمعوا الصوت خصني نحاول ناكتيفي الصوت هنايا ديال لي تيليفون دونك غادي نمشيو هنا الاوبشن بريفيرنسز دونك هنا ها هي ديجا راه ماكتيفيها بلاي تليفوني ساوند دائما غادي تاكتيفيو هنا الصوت بهذا ديال التليفون في هذه البلاصه هذه دونك بلاي تليفوني ساوند الوغ غادي نشوفوا دابا واش غادي يعني غادي يدوز هذاك لو سونيت بينات هاد لي دو بوست دونك سي بيان الوغ هكا دونك غادي نحاول نصوني مثلا من هاد 06 66 12 10 28 اوكي نحاول نصوني من هذا نرفع هنايا الصوت ديال البيسي سي بيان دونك فوالا الوغ غادي نديكروشي الصوت ديال الديكروشمون 06 66 12 10 voilà 20 28 سمعتوا الصونيت دونك انا صونيت من 29 من هذا صونيت من 29 صونيت ل 28 فوالا لاحظوا دابا هنايا هو كيصوني ياك كتسمعوه كيصوني فوالا دونك الصوت وي سي بيان دونك فوالا الى ديكروشيت هذا فوالا ها هو دابا كونيكتد دونك هنا مكونيكتي من هذا لهذا لاحظتوا دونك الى قطعت هنايا مثلا غادي نقطع الاتصال لاحظوا دونك ها هو تقطع كذلك هنايا اوكي دونك هنا ما بقاش متصل دونك غادي نقطع لا ميم شوز الا حاولت نصوني من ال 28 لعند ال 29 دونك غادي نديكروشي 06 66 12 10 دونك 29 ها هو غيصوني فوالا ديريكتومون هو كيصوني فوالا انا غنديكروشي ها هو قطع دونك راه كاينه كونيكسيون دابا كاين اتصال من هذا لهذا دونك اتصال بيناتهم اوكي فوالا ها هو الاتصال فوالا بعد ما ديكروشيت راه داز
داز الاتصال يعني وهذا. الوغ الى طفيت، الى قطعت دابا هنايا، لاحظوا غادي يبان هنايا فاش غنقطع. دونك غادي نقطع هنايا، فوالا فوالا ها هو حتى هذا. دونك this line فوالا is disconnected. This line is disconnected. عفوا كان واحد الانقطاع ديال الاتصال. دونك فوالا لا ليني اي ديكونيكتي. فوالا دونك فاش كنقطع هنايا اوتوماتيكمون كيقطع في الجهه الاخرى. متفقين؟ الوغ بقى لي دابا واحد الحاجه، نمشي نشوف هذوك لي بي سي واش غادي ياخذوا لادريس اي بي. دونك غادي نتكونيكتا لهذا البي سي 0، هذا البي سي 0 فوالا اوتوماتيكمون هو هذا البي سي 0. الوغ نحاول ندير له بحال هكا. دونك غادي نطلب لادريس اي بي. لاحظوا دونك هنا واش غادي ياخذ؟ وي سي تري بيان. دونك هو خدا 210 110 55 68 وخدا الماسك. دونك الدي ان اس ما عطيناهلوش، داكشي باش ما خداش. وخدا الجيت بلاتي انا نعطيه لكم، ربما ما كيبانش عندكم. كيبان عندكم، كيبان. دونك فوالا كيبان عندكم ياك الشباب. دونك سي بيان. دونك ها هو خداهم سي بيان. دونك ها هو خداهم مزيان. لا ميم شوز غادي نمشيو نشوفوا الدوزيام بي سي، دوزيام بوست. دونك هو هذا. دونك اللابتوب زيرو. الوغ غادي نحاول نلونسي هذا اللابتوب زيرو، هو هذا. دونك غادي نطلب لادريس اي بي عاود هنايا عند اللابتوب زيرو. لاحظوا دونك انا غنطلب غيعطي 69 مزيان. دونك فوالا دونك ها هو الاورديناتور كذلك حتى هو خدا لادريس اي بي فوالا، ودازت عبر الاي بي فون. دازت عبر الاي بي فون. اوكي دونك وتسمعات سي بيان. دونك فوالا دونك هكذا غادي نكون اذا كونفيغوريت هاد لو ريزو اللي فيه لي زاي بي فون وفيه لي بي سي، و سي ان ريزو لوكال. من بعد ان شاء الله في تي بي جي غادي نشوفوا كيفاش غادي ندوزو هاد التليفوني، ندوزوها في ان ريزو اللي هو ديستون، ou bien ريزو وان اللي ماشي يعني ريزو لوكال. Donc un réseau donc à longue distance. هذا دابا c'est un réseau à petite distance. Donc à petite distance, sa distance est petite. Donc وغادي نشوفوا فاش الا كانت la distance grande. اوكي دونك اللي هو الريزو مثلا وان بوبليك انترنت انسي دو سويت. اوكي دونك نتمنى تكونوا يعني تفهمت عندكم هاد المساله وما كاينش شي اشكال. الوغ بغيت نشوف شنو درتوا نتوما. دونك شكون اللي سالا سيل